بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب، وصلنا اليوم للتمرين او العفو للدرس الاخير بالوحده السادسه. هذا الدرس هو نحل به تمرين الحقيبه صفحه 124، واكو تمرين عندنا صفحه 126 هم نحله. قبل لا ادخل بالتمرين اكتب لي ملاحظه عن هذا التمرين. يقول لك ملاحظه في هذا التمرين: الكتاب قام بتقديم المفعول به، لذا يجب أن نضع فعل الكينونة المناسب لزمن الجملة. بين قوسين نتعرف على الزمن من خلال ظروفه. سد القوس واكتب لي: وكذلك نضع التصريف الثالث لفعل الجملة. شنو تعني هاي الملاحظة؟ هذا التمرين أول كتاب كتب لك المفعول به وخلى لك فراغ وكتب لك التكملة، فأنت هنا لازم شو تخلي التصريف الثالث زائد الفعل المساعد. لازم تخلي فعل مساعد مناسب للجملة، ولازم تخلي التصريف الثالث. التصريف الثالث هو راح يعطيك فعل بين قوسين تحوله إلى تصريف ثالث. نجي للفعل المساعد. تقرأ الجملة حسب معنى الجملة، تعرفها هي هاي ماضي بسيط، مضارع مستمر، مضارع بسيط، ماضي مستمر، مستقبل. شوفها يا زمن وتخلي لها فعل مناسب للجملة مالتها. فهسه نجي نقراهن وحدة وحدة ونحلهن وحدة وحدة ونتعرف عليها. الجملة الأولى: The check فراغ sign بين قوسين sign ونخليك بالاخير last week. بما انه عندنا last week اذا هاي تدل على الماضي البسيط. الماضي البسيط انه يتكون من مفعول به وراها was او were وراها فعل تصريف ثالث. فهسه عندنا the check نخلي له was لان مفرد، والساين احولها تصير signed، احولها الى تصريف ثالث. نجي للجمله الثانيه: فيه فراغ charge بين قوسين charge. If you don't have enough money in your account. هسه انت محتار شلون راح تسويها بيا زمن. تجي للجمله تلقى ورا القوس charge، ورا القوس تلقى الاداه if، هي اداه ربط. الاف اداه ربط، اجا وراها مضارع بسيط، يعني قبلها الجملة الأخرى لازم شو تصير؟ يا إما مضارع بسيط أو مستقبل. شو وقت أسويها مضارع بسيط؟ إذا لقيت بالجملة usually أو sometimes أو ظروف التكرار الأخرى. ما لقيت ظروف التكرار، إذا لازم أسويها شنو؟ مستقبل. تمام؟ هاي تعتمد لي على حالات if الشرطية. فهسه لازم أسويها مستقبل. شلون أسوي الجملة مستقبل؟ أخلي will be قبل القوس والفعل أحوله إلى تصريف ثالث، فصارت will be charged. مو تجي تكتب لي will قبل القوس وتفتح لي القوس بدون تغيير، لا، هاي مبني للمجهول. خلي بالك مبني للمجهول لازم تصير will be وراها charged. نجي للجملة اللي وراها، الجملة رقم 3. الجملة رقم 3 يقول لك this letter هذه الرسالة فراغ write by my father. هاي حسب معنى الجملة لازم تصير ماضي بسيط، فتقول له was written، فصارت this letter هذه الرسالة was written كتبت by my father بواسطة أبي. نجي للجملة الرابعة: the magazine المجلة فراغ publish every month. بما انه عندنا كلمة every month كل شهر، هذا ظرف تكرار، هذا من ظروف الزمن المضارع البسيط، يعني لازم الجملة اسويها مضارع بسيط. عندنا ذا ماجازين المجلة تاخذ از لو ار، خلي لها از، وراها الفعل احوله الى تصريف ثالث اضيف له اي دي. تمام؟ فصارت از published. نجي للجملة رقم 5: I used my father's car while my car فراغ repair. عندنا أداة الربط while. تقرأ الجملة لقيت بها أداة الربط while. أداة الربط while يجي وراها ماضي مستمر وقبلها ماضي بسيط.
حسب ما اخذناها بالوحده الاولى. يجي وراها ماضي مستمر وقبلها ماضي بسيط. هسه الجمله الاولى ماضي بسيط مالي غرض بيها، اجي للجمله الثانيه القوس مالتي شنو؟ ماضي مستمر، فهاي الجمله لازم اسويها ماضي مستمر. شلون؟ اخلي was او were حسب الفاعل، عندنا الفاعل كار اذا خلينا was. بما انه مستمر لازم اخلي being، هاي مبني المجهول، والفعل مالتي احوله الى تصريف ثالث فصار ريباير، فصارت was being ريباير. تمام؟ هسه نجي للجمله رقم 6. الجمله رقم 6 يقول لك my bedroom غرفتي فراغ pants so I'm sleeping in the living room. هاي الجملة تعتمد على الترجمة. شلون؟ يقول لك غرفتي فراغ paint تطلى أو تصبغ. so لذا أنا نمت في غرفة الاستقبال. so I am sleeping in the living room. لذا أنا نمت في غرفة الاستقبال. عندنا الأداة so تربط بين الجملتين ذن الجملتين فيهن لازم يكون المضارع مستمر. ليش؟ على مود تقول له يابا غرفتي جاي يطلون بيها، جاي يصبغون بيها، لذلك أنا نمت بغرفة الاستقبال. فهنا لازم تكون مضارع مستمر. my bedroom مفرد تاخذ is، ونخلي وراها being لأنه مستمر، والبينت أضيف لها ed صارت painted. تمام. نجي للجملة السابعة my ATM card فراغ store yesterday. بما انه عنده ظرف yesterday اذا هاي ماضي بسيط، فماي ATM card اضيف لها was لان هي مفرد، والفعل store احوله الى تصريف ثالث صار stolen. نجي للجمله الثامنه bank statement فراغ sent at the end of each month. بما انه عندي each month معناها كل شهر، كل شهر هذا ظرف تكرار. تمام. بما انه هذا ظرف تكرار يدل على يا زمن يدل على المضارع البسيط. المضارع البسيط كل شهر، كل اسبوع، كل يوم. every كلمه each وكلمه every يدل على المضارع البسيط. فهسه الجمله لازم احولها مضارع بسيط. عندنا bank statements لازم اخليها r لان هاي جمع، والفعل sent يتحول الى تصريف ثالث يصير sent. تمام. التصريف الثالث مال الفعل sent هو الفعل sent. هسه نجي للتمرين اللي بعده صفحة 126. طلاب هسه نجي نكمل. عندنا تمرين دي صفحة 126. هذا التمرين عليه ملاحظتين. الملاحظة الأولى في هذا التمرين الكتاب قام بتقديم المفعول به، لذا يجب أن نضع فعل الكينونة المناسب لزمن الجملة، بين قوسين نتعرف على الزمن من خلال ظروفه، وكذلك نضع التصريف الثالث للفعل. نفس الملاحظة مال التمرين قبله. نجي للملاحظة الثانية. في هذا التمرين يطلب منا كتابة الجملة بصيغة المبني للمعلوم أو المبني للمجهول. يعني مرة يقول لك سوي لي الجملة مبني للمعلوم، مرة يقول لك سوي لي الجملة مبني للمجهول. شلون؟ إذا كانت الجملة تحتوي على فاعل فتكون بالمعلوم، كالجملة رقم 7 ورقم 5. عندنا الجملة رقم 5 ورقم 7 هن مبني المعلوم موجود به الفاعل. أما إذا كانت الجملة تبدأ بمفعول به فتحل بالمبني للمجهول مثل بقية الجمل كباقي الجمل الأخرى. تمام؟ فهسه عندنا 8 جمل نجي نحلها. الجملة الأولى يقول لك the money in bank account فراغ بين قوسين الفعل use in many ways. الظرف اللي هو بالأخير in many ways يدل على التكرار، إذن هاي لازم تصير شنو؟ تصير مضارع بسيط. شلون أسويها مضارع بسيط؟ أخلي is أو are حسب الفاعل، وبعدين أخلي الفعل في حالة التصريف الثالث. فعندنا account a bank account حساب المصرف نخلي له is لأن هو مفرد، والفعل أضيف له دي على مود أحوله إلى تصريف ثالث. نجي للجملة اللي وراها the machine فراغ repair at the moment. عندنا الظرف at the moment يجي ويا المضارع المستمر. فهسه شلون اسويها مضارع مستمر؟ عندنا the machine مفرد اخلي لها is being، لو are being مفرد اخلي لها is being.
والفعل احوله الى تصريف ثالث ريباير تصير ريبايرد. نجي للجملة رقم 3. The lawn القرض فراغ buy back بين قوسين buy back with interest at the end of the year في نهاية كل سنة. في نهاية كل سنة يعني ظرف متكرر، كل نهاية سنة انت جاي تسوي هذا الشيء، فاذا هذا ظروف التكرار اللي تجي ويا المضارع البسيط. شلون احله؟ اول شيء اخلي از او ار حسب الفاعل مالتي. الفاعل مالتي ذا لون القرض از، اخلي له از مفرد. عندنا باي باك تصير بايت باك، باك تنزل مثل ما هي والباي تتحول الى بايت تصريف ثالث. نجي للجملة اللي وراها رقم 4. The discussion فراغ make وعندنا وراها tomorrow. بما انه عندنا tomorrow اذا هاي مستقبل، فالفاعل مالتي اضيف له will be والفعل احوله الى تصريف ثالث يصير made. سهله هاي. نجي للجمله رقم 5. الجمله رقم 5 يقول لك فاطمه فراغ get alone last week. عندنا الظرف last week، اذا الجمله لازم تكون شنو؟ تكون ماضي بسيط. بما انه عندي فاطمه اذا هاي مبني للمعلوم، فاعل وراها فعل ماضي مباشره. فهسه عندي الفعل جيت اريد احوله للماضي، ايش صار؟ صار دوت. تمام. ونجي للجمله رقم 6. رقم 6 يقول لك the business فراغ start 2 years ago. 2 years ago بما انه موجوده كلمه ago اذا هذا ماضي بسيط. شلون احله؟ اخلي was او where حسب الفاعل، بعدين الفعل احوله الى تصريف ثالث. فهسه عندنا the business نخلي لها was، هاي الاس الدبل اس هاي من اصل الكلمه، ماشي من اصل الكلمه، مو عبالكم جمع، لا من اصل الكلمه. هاي was started، الفعل start احوله الى تصريف ثالث صار started. نجي للجمله رقم 7. bankers usually عمال البنك او اللي يشتغلون بالبنك usually عاده فراغ like. بما انه عندي ظرف يوجوالي، الظرف يوجوالي هو يجي ويا المضارع البسيط، اذا هاي الجمله لازم اسويها مضارع بسيط. عمال او العاملين في المصرف عاده لايك ينزل الفعل مثل ما هو، لو اضيف له اس اذا كان مفرد الفاعل، لو انزله مثل ما هو. بما انه الفاعل مالتي جمع عمال المصرف اذا لازم اخلي لايك مثل ما هي. نجي للجمله الاخيره. was the information فراغ sent to you by mail last week. عندي الظرف last week، اذا هاي لازم تكون شنو؟ لازم تكون ماضي بسيط. لازم اخلي was ورا الوز اخلي التصريف الثالث مال فعل sent. انا مباشره كتبت لكم sent، التصريف الثالث مال فعل sent هو sent فكتبته بالفراغ. ما تخلي قدامها was. ليش؟ لأن هو أصلا بالجملة خالك بالبداية was. إذا تقرأ الجملة رقم 8 was the information، هو أصلا منطيك الwas، فأنت بقت عليك شغلة واحدة إنه الفعل مالتك تحوله من صيغة مجردة sent إلى صيغة sent اللي هي التصريف الثالث. تمام. لهنا طبعا خلصنا شرح الموضوع وخلصنا حل تمارينه اللي هن 5 تمارين وانتهى الموضوع كله. ولهنا خلصنا الوحدة السادسة. إن شاء الله بالمحاضرة اللي بعدها راح أبدي لكم بالوحدة السابعة، وتقريبا خلصنا هم ب3 محاضرات يعني قصيرة جدا. وبالتوفيق للجميع. مع السلامة.